اليوم بسبب هذا التعليق هذا ما قدرتش نعس وقلت خاصني ندير لكم فيديو. ما عرفتش منين غادي نبدا، ولكن اللي بغيت نقول لكم انه كيجيوني بزاف ديال الاسئلة على سكينه، بغيت ندير شي مشروع وما عارفاش منين غادي نبدا. اول حاجة خاصكم تعرفوها بعدا انه انا انسانه مبتدئة بحالي بحالكم، انسانه يلاه شقه طريقها بحالي بحالكم. اشنو اللي كان مانعها شحال هادي؟ هو الخوف. الخوف، كنت خايفة. donc حيدوا منكم الخوف. اللي بغات تبدا شي projet تبداه، تحيد الخوف. كل سيده ولا كل بنوته باغا دير شي projet كيف ما بغى يكون. انا دابا اليوم غندوي على ال projet ديال الخياطة. ما تخافيش، بداي، ما تخافيش. donc نحيدوا ال côté ديال الخوف. واخا سكينة حنا حيدنا الخوف ولكن ما عارفينش من غنبداو. message وصلني ديال audio وصلني ديال سكينة ما عارفاش منين نبدا، ما عارفاش منين شريتو، ما عارفاش منين غادي، ما عارفاش، وريني. انا اليوم جيتكم في فيديو باش نوريكم. انا كاينه في اكادير وكاينه في القليعه، ياك؟ كانت قدام من انزكان. غادي غندير لكم، عرفتي ديك القضية ديال je m'appelle سكينة انزابرو، هي هادي، j'habite القليعه. والله الا بغيت نرجعو تاني. كيف ما قلت لكم انا كنتقدى في انزكان وكنتقدى في اسايس. عند من كتقداي في اسايس؟ انا كنتقدى عند الدراري ديال اسايس كاملين، الله يعمرها دار كاملين وتعامل زوين كاملين. غير هو كل مرة وفين كيبان ليا شي توب اللي انا كيعجبني واللي انا باغية نخدم به، donc كنمشي كنتقدى عنده. صافي، في اسايس في انزكان. غير ما ديريش واحد الخطا. انا داك الخطا كنت كنديرو شحال هادي، اللي هو كنت كنهز معايا مثلا 5000 درهم مثلا، كنهزها معايا، ولا 40000 ريال ولا 50000 ريال ولا غير 30 ولا غير 20. راه غير 20 غتقضي بها الغرض، غير 1000 درهم غتقضي بها الغرض، غتبداي بها. على اين مثلا كنت كنهز الفلوس وكنت كنمشي كنتقدى. اشنو كنت كنتقدى؟ كنت كنمشي كنتقدى من هادي شوية، من هادي شوية، من هادي شوية، من هادي شوية. هذا توب، هذا توب لاكرا، هذا توب موسلين، هذا توب غندير فيه هذا الموديل، هذا توب غندير فيه، هذا توب غنصايب فيه، هذا توب. كنبدا نشري تواب بزاف اللي في الاخر كنخسر فيهم بزاف وما كنصورش فيهم بزاف باش نجيكم نيشان، لانه اليوم انا هازه ماسك، ياك؟ ديك شنو خاصك ديري كمبتدئه؟ عندك 1000 درهم شري بها نوع توب واحد، شري توب واحد، نوع واحد، وشري فيه الالوان، قسمي، ديري نتيا هذيك 1000 درهم. شحال غادي تخرجني من التوب؟ شحال غادي تخرجني في البياسه؟ donc غادي خصني انا في البياسه 2.5، 2.5 غادي نضربها في 3 ديال الكسيوات مثلا، 3 ديال الكسيوات، 3 3 3 في كل لون. نختار الالوان اللي انا بغيت واللي انا كنميل ليهم وكنعرف ال client بلي راه باغيهم وكنختار. اول غلط اللي ما نبغيكش ديريه هي انك تشري بزاف ديال ايميك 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 ايميك، ديك ايميك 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 ايميك، شوية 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 ما غديري بها والو، والله ما غديري بها شي حاجة. donc الحاجة اللي غادي خصك ديري هي انه تشري نوع الثوب واحد وتختاري ديري موديل واحد في اللوينات، يكونوا 4 او لا 5 او لا 3. هذه هي الخطوة الاولى، ياك؟ كنت كندير واحد الغلط ثاني كبير اللي هو انا كاينه في القليعه، يعني l'entourage اللي هو يا هكذا اش كنقول محافظ. وانا كنت كنقرا التصميم ديال الازياء وكنت كنقرا الخياطة، كنت كنميل لكل ما هو fashion وكل ما هو مقطع من هنا مشرق من هنا جلايل في شكل مهم. خسرت فيه تاني الفلوس بزاف. في الاخر ملي جيت نشوف باش نبدا ندخل الفلوس، خاصني ندير شي حاجة اللي كيلبسها كلشي. ما يمكنش انا كاينه في واحد المجتمع اللي هو يا محافظ ونبدا ندير لهم الستايلات اللي في شكل، لا يمكن، لا يمكن. الا لقيت شي تصويره غادي نحطها لكم ان شاء الله يا ربي باش تشوفوا كيفاش كانت الفكرة ديالي. كانت فكرة خاطئه 100%. والحماق صافي. وحده كاينه في القليعه. مجتمع محافظ جدا. والمشكلة انا ماشي من النوع من ال caractère اللي باغية تخرج. جاوني فرص نمشي لتركيا ما مشيتش، جاوني الفرص نمشي لدول الخليج ما مشيتش. يعني انا شنو كنت باغيه؟ دايره في راسي هادوك les styles نخدمهم في l'entourage ديالنا ويتباعوا ليا في l'entourage ديالنا ولا نتعرف، وفي نفس الوقت ماشي شي وحده اللي كتخرج. انا انسانه بيتوتيه بزاف، donc الا بغيتي ديري شي حاجة في شكل خرجي، ما تبقايش في الدار وتسناي وتبداي تضيعي الفلوس وديري ستايلات اللي ما غاديش يتباعوا لك نهائيا هنايا. خطا ثاني كنت كنديرو. سكينة منين كتاخدي les tickets؟ انا كناخد les tickets من عند واحد السيد كاين في كازا، ها هي النمرة ديالو غنحطها لكم هنايا. confiance، الله يعمرها دار، ما كنعرفوش ما كيعرفنيش، تعاملت معاه، الخدمة ديالو زوينة بزاف. donc هاد les tickets هادو كناخدهم عند هاد السيد هذا. صافي. les sachets فين كتاخديهم؟ كناخدهم عند واحد السيد اولا كيصيفطهم ليا السيد عندنا هنايا في اكادير في الدرارقه، الله يعمر ليه الدار، روعه والخدمة ديالو روعه. النمرة ديالو ها هي. صافي، دويو معاهم وتواصلوا معاهم، راه كيصيفطوا للمغرب كامل. شنو مازال؟ السلوفان. السلوفان كنشريوه عند صحاب لوازم الخياطه، داك اللي كيبيع الخيط والسناسل وهذا عنده كنشريو سلوفان. شنو مازال سولتوني؟ سولتوني مازال بزاف ديال الاسئله، بديت نتفكر. واش كنبيع بالجمله؟ oui، كنبيع بالجملة ومرحبا بكم. غير هو الله يعطيكم الخير، سواء تقديتو عندي انا سواء عند وحده اخرى اولا عند واحد اخر، تعولوا تشمروا على دراعكم وتعولوا تبروبوزيو نتوما les pièces ديالكم بطريقتكم، بالطريقة ديال الاقناع ديالكم، ونكون معقوله. عرفتي واخا ما تكونيش معقولة في اي حاجه، عرفتي دخلتي لل commerce ما عليك غير تكوني معقوله، لانه في ال commerce المعقول هو اللي كيدوم. المغربيات ديالنا كيبغيو المعقول. خداو عندك اللبسه مأنتكه زوينة راه كيرجعوا، والله حتى كيرجعوا، وما كيرجعوش غير هما، كيرجعوا صحاباتهم خواتاتهم مواتهم. فالمعقول هو اللي كيدوم. donc تقديتي بالجملة، تقدي شي حاجة زوينة كمبتدئه، ما تكونش ضايعة في السوق، لانه غتدخلي المنافسة وخاصك ديري شي حاجة تكون spéciale شوية. بحال مثلا انا نشرح لكم دابا، هاد اللبسه راه عادية عادية، شوميز عادية ياك، ولكن انا باش نضيف لها واحد الحاجة spéciale زدت ليها هادو وزدت ليها هاد السنيسله هادي باش تعطيها واحد spécial، باش ال cliente ملي تشوف تقول هادو راه كاينين، ولكن راه كاينين غير simple، كاينين بزواقه دايرة هكذا وزواقه دايرة هادي زواقه زوينة، هادي شوفي لي هادي زواقه simple وزوينه، تليق classe، تليق sportive، وا زوينة غنتقداها. واش فهمتوني ولا لا؟ وانتوما كتخدموا خدموا عقلكم شوية، غير شوية ماشي بزاف. هادشي اللي كنقول لكم انا راه ما عرفتو حتى المهم ما عليناش، الحمد لله على كل حال، والحمد لله ما ضعنا شيء، الحمد لله على كل حال. كاينه واحد الحاجة واحدة اخرى بغيت نقولها لكم واللي بها غتزيدوا ديفلوبا بها الا ما كانتش هادي، عرفتي يكونوا الفلوس ويكونوا المحلات وتكون الخدمة عندك، وما كانتش عندك هادي اللي غادي نقول لك عليها دابا، راه غتبقاي بلاصتك تحتك بنوضتك، ما كاينش المزاح. حنا ما كنطيحوش وكنبقاو طايحين، كنطيحو كنوض. هذا سر من النجاح، والله تصدقوني راه في عز الالم ديالك راه كاين واحد الامل. donc نتيا غتختاري يا اما تعلقي في الامل اولا في الالم. donc الا بغيتي تنجحي بطيحتك بنوضتك من الالم ديري امل. هادي خذوها مني، خذوها مني مكاشيه، والله العظيم الا راه بصح كنهضر معاكم ومن نيتي كنهضر معاكم. راه des fois في عز الالم كينوض الانسان كيخدم وكيلقى العوض. oui، في عز الالم، في عز ما بكاوك، في عز ما اهانوك، في عز ما عرفوش قيمتك، في عز ما بزاف ديال الحوايج، في عز المرض ديالك، في عز بزاف ديال الحوايج كتنوضي وكتكافحي شوية وربي كيعوضك. ربي والله ما غيخيبك. عرفتي تكون غير نيتك صافية، ما تحسدي حد. شوفي في راسك. انا اليوم انا غندوي بصفتي انا، ولكن كنت معكم نتوما. انا اليوم ما حاسده حد، ما كنشوف حد فين وصل، انا فرحانة بداكشي اللي انا واصله ليه كأنا صافي وبس. وما تخافيش من فلان غادي يربح، الله يسهل عليه، الله يسهل على كل واحد. راه حتى داك فلان راه ما ناض حتى هو ال projet ديالو الا وحتى هو عنده بزاف ديال الحوايج في حياته. donc الله يسهل على الجميع، وربي راه فرق الارزاق ديالو للجميع. راه رزقكم ما غاديش نديه ورزقي ما غاديش نديوه، فكونوا على يقين. غتغبني وانتيا خدامه، ماشي وانتيا متكيه في الفراش. متفقين؟ ما تستسلميش. كنتي بنت ما تستسلميش، كنتي ارملة ما تستسلميش، كنتي مطلقه ما تستسلميش، كنتي مزوجه عندك مشاكل زوجيه ما تستسلميش، كنتي مزوجه وفرحانه نوضي فرحينا معاك بالخدمة. شنو بغيت نقول لكم، انا كاينه واحد السيدة اللي كنحترمها في الانستغرام، خدامه اللهم بارك، كنتواصل معاها مرة، عجبتني ديك السيدة عجبتني ديك السيدة بزاف، تحية ليها. ما بغيتش نذكر سميتها احتراما ليها، كنظن بلي كتعرفوها. المهم ما بغيتش نذكر سميتها، هي عندها هي دايرة جلال، دايرة جلال في البرنوسي. تحية ليها، تحية خالصة ليها، فالله يعطيها الصحة. ما بغيتش ندوي بزاف. عرفتي مرا وقاده، مرا وقادة، مرا ونص، اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزيد لها في ذلك. عرفتي عجبتني، ناضت في عز الازمة ديالها، ما بكات ما شكات، ما حتى شي حاجة، ناضت كتخدم داما وكت proposer لكم الجلالب عرفتي اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك وزيد لها في ذلك. ما بغيتش ندوي بزاف، ولكن تحية لها، تحية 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 لها كبيرة. فحنا في هذه الحياة كندوزو من ازمات، كنمروا من ظروف، كنمروا من بزاف ديال الحوايج، ولكن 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 ما نطيحوش وما نستسلموش، surtout الا كان عندنا واحد الهدف. هذا جهدي عليكم البنات. كنتمنى انه نكون فتكم ولو شوية. واحد الملاحظة لاحظتها مؤخرا وبغيت نتطرق لها بعجاله، ولو انه صراحة ما كنتش بغيت، ولكن بغيت نتطرق لها باش البنات ما يمشيوش غالطين. ولاو بزاف ديال الرجال كي attaquer و في المراة اللي خدامه. علاش انا كوحده خدامه على راسي، ولا خدامه عندي شي ظرف خاصني نخدم، ولا بزاف ديال الحوايج، راه كاينين ظروف في هذه الحياة. علاش يخليك ضميرك انت كراجل تجي وت attaquer فيا وتقول لا المراة اللي خدامه راه je m'en fous؟ علاش؟ فيحز في النفس صراحة. هادشي اللي بغيت نقول، لانه شحال هادي حنا شفنا معلمات قراونا، طبيبات، مهندسات، خياطات، عاملات، عيالات مساكن، راه كاين ارملات خدامات. يا سيدي الراجل، كاينه المراة اللي لقات الراجل لاباس عليه ومرض وناضت خدمات. كاينه المراة اللي بغات تحقق ذاتها كانسانه. باش انت في الاخر تصيفط ليا اولا تحط فيديو تقول فيه بلي المراة العاملة ولا، علاش؟ في حين انه المراة لما كتخدم راه باش تعاون. شحال من راجل كان خدام وما بقاش خدام وعاوناتو المراة. شحال من مراة ارملة كبرات ولاد ولا رجال. شحال من امراة عاونات الراجل في الفراش ديال الدار، في ال projet، في بزاف ديال الحوايج. فما تجيوش الله يعطيكم الخير وتدخلوا لنا واحد الحاجة اللي ما كايناش. رفقا يا ايها الرجل بالقوارير، رفقا بالمراة كيف ما بغات تكون. المراة ما هي الا سند لك، وحتى انت ما انت الا سند ليها. ما تطعنش فيها الله يعطيك الخير، ما تطعنش في الخدمة ديالها وفي الكفاءة ديالها وفي القراية ديالها، لانه شفت موظفات خدامات وكيشقاو وكيعاونوا وكبروا وليدات، وشفت صنايعيات اللي خدامات وكبروا وقراو وعلاو وشراو. ف عذرا يا ايها الرجل، راك ليكم نتوما البنات، لانه في واحد اللحظة فاش كتسمعي هذيك الهضرة كتقولي واش انا فعلا، واش الناس كيشوفوني خايبه؟ واش الناس كيشوفوني ما مزياناش؟ واش كيفاش زعما؟ فهمتوا؟ داكشي علاش ما تخافوش، ديروا داكشي اللي خاصو يدار، خدموا بكل احترام، بكل ثقة في النفس، بكل معقول. نمشي نتقدى الخيط، نمشي نتقدى الخيط، ماشي نقول ها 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 نمشي نتقدى الخيط، لا، نمشي نتقدى الخيط، نمشي نتقدى الخيط، نمشي نتقدى الثوب، نمشي نتقدى الثوب. اللي بغى يزعم عليا نحبس، نقول لي حبس بطريقة فنيه. فهاد الشيء اللي كاين. تهلاو ليا في ريوسكم. شنو مازال نسيت؟ شنو؟